اهلا وسهلا اهلا بيكم، فرحتوا قلبي كفرح بيكم، جيتوا يا حبابي مرحبا اليوم، اهلا وسهلا اهلا. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه لاباس؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو بخير. كنشكر الناس كاملين اللي انضموا للقناه، سواء جدادين سواء قدامين. كنقول لكم شكرا كاملين بكم، وكنتمنى انكم تشجعوني وتزيدوا تبارطاجوا مع صحابكم وحبابكم باش تكبر، تزيد العائله تكبر. كما كتشوفوا معايا دابا انا عمل بستيله مالحه بالدجاج، كتجي مزيونه واقتصاديه، يعني ما كتديش بزاف الحوايج. كما كتشوفوا معايا هنايا انا عندي هنايا الدجاج 2 كيلو، عندي هنايا صدر الدجاج والفخاد، زودت لهم ديك الجلده وغسلتهم. وعندي هنايا 4 بصلات كبارين، الا بغيتو تزيدوا تقدروا تزيدوا. انا عندي هنايا 4 كبارين. وعندي هنايا زلافه الربيع، وعندي هنايا نص كاس صغير الزيت. الا عندكم زعفران شارع تقدروا تعملوا، انا ما عنديش. وعندي هنا 4 بيضات. وعندي هنايا التوابل، عندي هنايا مغروفه صغيره الخرقوم بلدي، مغروفه صغيره الابزار، مغروفه ملح عينكم ميزانكم. انا عندي هنا مغروفه عامره، ومغروفه صغيره القرفه، ومغروفه كبيره بسكينجبير، وشويش ملون. عندي هنا شويش ملون. وعندي هنا واحد كنور الدجاج كما كتشوفوا معايا. انا نعمل هاد البصله. كتذوب، خصكم تزيدوا ماشي مشكل. انا ندير هنايا الدجاج تقسموه وتغسلوه تسولوا له داك. هنا نملو البيض، نملو هادي، نملو الزيت، ونعملو شويش د الماء باش يطيب فيه هذا الشيء، ونخلي حتى يولو هذا الدجاج باش نفرتتو وباش نزولو على العطل. ديك الساعه غنعملو بيضات. نبقاو معايا وتشوفوا الطريقه من الاول حتى الاخر. دابا انا ندير شويه د الماء باش غيطيب هذا الشيء. كما كتشوفوا انا نزيد الكاس كبير، المهم الكاس اللي عبرت به زيت انا عملت فيه الماء غير شويش، حيت حتى الدجاج اصلا كيطلق الماء. ونخليوه يطيب. ديك الساعه نرجع معكم وبقاو معايا. فوت الزبده كما كتشوفوا. المهم الا كيعجبكم السمن، ما كيعجبنيش السمن، اللي كيعجبو السمن يقدر يدير حتى شويه السمن. نزيدو حتى داك المغرف، تزيد داك المغرفه الزبده وتخليهم يطيبوا. كما كتشوفوا انا الدجاج ديالي طاب. انا عملته في هذا الاناء، زولته وعملته في الاناء، نخليه حتى يبرد. ديك الساعه نفتتو كامل حتى يبرد بالحق. هاد المرقه اللي فيه باقي فيه مرقه، شفتي بدا كتختار لينا البصله بالحق، باقي فيه داك المرقه. غنخليه يختار مزيان، عاد نرسو فيه ديك البيضات. كيجيو مزيونين صراحه، ما كيعملوا لا حتى حاجه، لا زفوريه لا ريحه لا والو، واخا بيضات. المهم جربوها وتشوفوا. ونعملوا الشاريه في الماء، نتوما عارفين الشاريه ضروري كتعمل نعملوها في الماء. ديك الساعه نخلطوها مع الدجاج وهاد البصل وديك البيضات. ما بقاو معايا وتشوفوا الطريقه خطوه بخطوه كاملين، تشوفوها معايا. الا بقاو معايا ونرجع معكم. هذا نشا في الكمبوطه تختار مزيان. هذا نعملو بيضات كما كتشوفوا دابا كيفاش رجعت لي ديك البصله كامله خطرات لي. وواحد الملاحظه، اللي ما بغاش يعمل القرفه ماشي ضروريه، وانا نزيد فيه شويه د الليمون مسير. قبيلاتي ما كانش عندي، يلاه جبتو على داكشي، ما عملتوش قبيلاتي. اللي عنده يعملو ملي كيطيب الدجاج. وغنزيد فيه شويه د الربيع، وديك البيضات طربتهم هايده بالمتشك غنخليهم حتى هما.
وغنعمل شويه صوص صوجا كما كتشوفوا، غير شويه وصافي. اختياريه اللي عنده يعملها، اللي ما عندوش ماشي ضروري. والحار اللي كتعجبو يزيد، الهريسه اللي ما كتعجبوش ما يعملهاش. وما نرجعو الطيب كما كتشوفوا. كما كتشوفوا كيفاش كتجي داك البصله وداك الربع اللي زدت فيهم، كيفاش كتجي داك الطميره. كما كتشوفوا معايا دابا انا صافي عملتهم شويه في الماء، قلت لكم واحد 5 دقائق هيداك. ودابا صافي صفيتهم داك الماء. دابا غنجبر المقص ونقطعهم كاملين هيدا كما كتشوفوا. وما نستمر بهاد العمليه تنكملهم نرجع معكم. احنا رجعنا معكم دابا كما كتشوفوا. نزولوا الهبره على داك العطا، نفرستو كامل هاد اللحم ونرجع معكم. كما كتشوفوا انا من داك الطميره درتو هاد الشكل. هاد الدجاج نخلطو هاد الدجاج وهاد كما كتشوف. انا غنزول شويش من هذا باش نعملو في الفوق. ملي غنسالي نعمر بستيلو نعملو الفوق. ماما دابا تشوفوا الطريقه. نزول شويش هذا شويش وصافي ماشي. والشاريه عندكم ميزانكم، جورتو بزاف ما تعملوهاش كامله. انا نخلط ونشوف. ونعمل معهم حتى الزيتون كما كتشوفوا. نزيد شويه الشعريه ما جاتليش كثيره. انا نعمل شويش د الهريسه حيت ولادي ما كياكلوهاش. نعمل غير شويش كتعطي حتى هي كتعطي الصراحه واحد المذاق مزيون. كما قلت لكم في الاول هاد البستيله مالحه ماشي حلوه، الدجاج مالحه كتجي مزيونه حتى هي. كنتمنى انكم تجربوها. كما كتشوفوا ندهن شويه الباطه هيدا الصينيه اللي عندي هادي كنعملها في هادي.
الزبده، نزود لها شويش بصفر دبيان بصفر بيضه باش كيعطي واحد اللون مزيون. والاهم باش ما تطقطق لكمش الورقه كما كتشوفوا، باش كيعطي واحد اللون تاع صفر البيضه، كيعطي له واحد اللون مزيون. غتشبروا العود السنان وتقبوها هذه كامله. المهم تستمروا العمليه ولا بغيتو تعملوا عليها شي حاجه تزوق تعملوا عليها، ما بغيتوش كلشي كيبقى اختياري. قبلوا عليا وصافي، الزوق كيبقى اختياري، يعني اي حاجه تزوقوا بها كنزوقوا بها. انا خنزوق ديك الساعه نشوفوا الشكل النهائي، بقاو معايا ما تمشيو فين تشوفوا الشكل النهائي كيفاش غيجي. وكنتمنى ان يكون فيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم كاملين حلقات في الاول، كنشكر كاملين اللي انضموا للقناه، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بابوني ولايك وتبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم. والى اللقاء في امان الله، تاني فيديو ان شاء الله اللي ما نجيو نتلاقاو. يلا مع السلامه.